عسلامة، مرحبا بكم في شين أغوا. أنا فاطمة أروى يو اي يو ديزاينر. كيما شفتوا عليه لا بوزوان باش يعمل ايدونتيتي جرافيك نتاعو. شكون علي؟ وشنو هي l'identité graphique؟ علي ولا The Maker هو un créateur de contenu sur YouTube qui est passionné par la technologie. Besoin نتاعو une identité graphique pour sa chaîne YouTube. شنو هي l'identité graphique ولا l'identité visuelle؟ Tout simplement هي l'image de marque, branding. C'est l'ensemble des éléments graphiques qui représentent l'entreprise. Ça passe par le logo, les couleurs, les éléments graphiques, les typographies, etc. Et pour avoir une identité graphique réussie, cette dernière doit être lisible, cohérente et reconnaissable. Tout ça est important باش le client يجم يستعملها في les supports imprimés وزاد في chaîne YouTube نتاعو ولا les réseaux sociaux. C'est vraiment nécessaire d'avoir cette identité visuelle باش يعرفوك بيها. دونك كيفاش باش نوريكم بليزيور ايتاب كيفاش انا نخدم على الكليون تاعي وحاجه بروفيسيونيل. يلا ليتس جو. باش نبداو par le process créatif اللي قسمته على 5 étapes. اول ايتاب اللي هي تحكي مع الكليون تاعك، تعمل معاه غينيون، تقول له الوغ شنو هي لوبجيكتيف نتاعك، شنو تحب توصل، شنو هو اللوغو اللي انت تحب عليه. دونك تبدا بحذاه تعطيه، تقول اعطيني لي مون كلي بالضبط. قبل ما ناخذ القلم في ايدينا لازمنا نعملوا الانسبيراسيون. انا بيرسونيلمون نستعمل دريبل طير على الاخر في الريشيرش. باغ اكزومبل سي في التاكس نحط لوغو ولي كولور، باغ اكزومبل كي نحب لوج باغ كولور ايتترا. الحاجه تحفونا في دريبل اللي هي باغ اكزومبل عجبني اللوغو هذا، نجم نعمل دي تابلو نتاعي. باغ اكزومبل تابلو نسميه لوغو ذا ميكر. دونك في وسطو لي لوغو اللي عجبوني باش انا بعديك يعاونوني في الانسبيراسيون. ثاني سيت اسمه بانترست. نبدا باغ اكزومبل عجبني اللوغو هذايا، بعديك جو سكرول نلقى دوطخ لوغو اللي يشبه له. ثالث سيت اللي هو بيانس. هذا سيت بالحق تحفون ياسر. علاش؟ على خاطرش باغ اكزومبل عجبني اللوغو هذايا، بعد نلقى يا دوطخ لوغو في نفس البلانش. بعد ما نحضر لي سورس دانسبيراسيون تاعي نعمل المود بورد. شنو هي المود بورد؟ سي فريمون اون بلانش افيك دي انسبيراسيون بار رابور ا نوتر بروجي. هوني باغ اكزومبل جي مي كيلكو فوتو دو حالي، دي انسبيراسيون تاع دي لوغو، دي كولور، دي تيبوغرافي، وزاد حطيت لي مو كلي اللي بعد باش يعاونوني. نجم نحطوا برشا حاجات اخرين كيما دي زافيش، دي انيماسيون اتسيتيرا. دونك المود بورد يعاوننا ياسر باش نشوفوا الديريكسيون اللي باش نعملوها. نبداو بارتي نتاع لي كروكي. قبل ما تبدا تخدم على الاوردي تعمل لي كروكي نتاعك، تبدا تصور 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 تصور، تبدا نزيد با راه تقول لي ما نجمش نخرج اللوغو، راه تعمل ريشيرش كبيره. تخدم البارتي لي كروكي نتاعك، تحط على l'ordi تبدا تخدم على النظافه. Adobe Illustrator c'est un logiciel de création graphique vectorielle. Donc كيف نخدموا لوغو لازمو يكون فيكتوريال، ما تخدموش على فوتوشوب. لي سي لا باز Illustrator. كي نبدا نخدم ديما نحط لي لوغو اللي حطيتهم في المود بورد اللي باش يعاونوني. باغ اكزومبل سو لوغو ياسر محلي، علاش؟ على خاطر فما ايفي 3D، خاطر اللومبر مخدوم بالكدا وفما لي كولور مزيانين ياسر. دونك فوالا هذيك الديريكسيون باش نمشي فيها. دونك فواسي كلكو ايسي اللي عملتهم. خدمت على دو لتر ام والفي. هذه خدمت على الايكون نتاع بلاي خاطر يخدم على الفيديو اكسيتيرا. هنا كيما شفتوا فما خدمت على فورم جيومتريك. هوني خدمت دوطخ ايسي. قلت pourquoi pas si je travaille avec des formes plus arrondies باش نخرج شويه من les autres propositions. لكن لاحظتوا عم خدمت على الفلاش على خاطر هو قال لي يحب حاجه فيها فلاش ديريكسيون اتسيتيرا. دونك لوغو هذا عجبني، قلت خليني نجرب دوطخ كولور. جربت هكا دو كولور مع بعضهم، خدمت على الديغرادي، خدمت على الايفي 3D، خدمت على لومبر وظهرت اكثر الفلاش وهوني وهكا تشوف فما الام والفي. دونك فوالا سي فريمون سامبل. لوغو من الريكتانجل خرجت اللوغو، سي تري سامبل افير. مي افون تو ديما نخدمو على نوار، على اون فالور، وفي الاخر نخرج 3 لوغو اللي عجبوني وزيد نخدم اكثر عليهم بالنظافه. باش نعطيكم ان كونساي، لازمكش تفوتوا من 3 بروبوزيسيون للكليون، ما تعطيهش برشا باش يدخل بعضه، ما تعطيش وحده بركه على خاطر شي باش يقول لك بون ما عنديش شوا. لو جور باش تقابل الكليون تعطيه لي 3 بروبوزيسيون اللي خدمت عليهم،
ماذا بيك هكا تراز تفصل وتقول ما خدمت هذا بخير لازمك تبيع اللوغو نتاعك. اول بريزونطاسيون اللي باش نوريها لو كليون دونك من الاول ديما نحط الاسم نتاع المارك وبعديك نوري اول بروبوزيسيون نحط اللوغو اون فالور سامبل بلس لابيل ديفين ميكر خدمت على ماجيسكول هوني جوست على اليسار نحط لي كولور وبعديك هنا جوست رابيل كيفاش خدمت السامبل نتاع بلاي بلس لا لتر ام بعديك فوالا ديما سي تري امبورطون تحط اللوغو مع كتصويره نتاعك تحط الامبيونس اللي هو يحبها معناها هكا تصاور ويخدم على التصاور نتاعو على تيك اكسيتيرا دوزيام بروبوزيسيون سي باراي هنا خدمت على ديغرادي اكثر دونك خدمت على مينيسكول حاجه بلس اروندي هاك شفتوا كيما لي فورم هوني فما اروندي دونك لا تيبو هكا فيها اروندي باش تكون كويرون troisième بروبوزيسيون انا جينيرالمون راني ديما نحط اللي تعجبني نحطها في الاخر وبعديك ديما تحطوا لي لوغو ثلاثه اللي خدمنا عليهم اون نوار و اون كولور وفي الاخر نحط لي 3 لوغو مع التكست باش يراه بالكدا الكليون وقتها يقرر وبيان سور ما تنساوش في الاخر ديما تحطوا كونتاكت نتاعكم لو جور اللوغو فاليدي الحمد لله خاطر بالحق فما دي كليون يتعبوا فما دي كليون جاهم باهي ما يتعبوش الجمله دونك تحاولوا ماكسيموم تعطي دي كونساي معناها خاطر هم يعرفش تعملوا بريزونطاسيون مزيانه على الاخر اللوغو تعطيه قيمه نتاعو تحطوا في دي ميك اب على تيشيرت على هو باغ اكزومبل علي سي ان يوتيوبر يخدم على ديجيتال دوكو توري كيفاش تعمل الكوفر نتاع اليوتيوب نتاعو المينياتور نتاعو شوفوا هو شنو يحب يقول له شوف كيفاش اللوغو نتاعك يظهر كل شيء بالحق لازم تعمل بريزونطاسيون مزيانه على الاخر باش هكا الكليون يفهم اللوغو نتاعك كيفاش يجي على السيبور بريزونطاسيون الثانيه اللي باش تعطيها لو كليون البراند بوك فيها الكونسيبت مع لي زيليمون دو باز اسبي تكنيك illustration سيبور امبريمي اتسيتيرا اول باج نحط في وسطها اللوغو مع لي فورم اللي استعملتهم بعد نحطوا لي كولور هكا الديغرادي اللي استعملناه مع لي كولور بريمير لي كولور سكوندير ومعاه بيان سور تحطوا الار جي بي باش ديريكتومون ياخذ الكولور سهله اللي هو ومن بعد نوريلو تيبو اللي استعملناها اسم التيبو من الفوق ومعاها كيفاش ينجم يستعملها التيبو هذا وبيان سور ديما دو بريفيرونس نعطيو فامي كامله اش معناها فامي فما بولد ميديوم لايت ان غرو جوست ليبيسور نتاع لا تيبو الباج هذه امبورطونت ياسر علاش خاطر ليسباس دو ريسبيراسيون حاجه امبورطونت ياسر لو لوغو نتاعكم باش نوريكم اللي نتوما خدمتوا لوغو نظيف و تري بروفيسيونيل باغ اكزومبل نحطوا تاي مينيموم نشوفوا اللوغو كيبدا حتى هو صغير يكون سامبل اليزيبل نفهموا ديريكتومون فما الام باج هذه تري امبورطونت علاش على خاطرش لو كليون باش يشوفها ويقول بون اي لوغو لازمش نبدلوا الكولور فنجمش نغفص اللوغو لازمش نبدل التيبو لازمش نحطوا على فون غامق لازم ديما تكون لوغو تاعنا ليزيبل فوالا هذه زاده كيفاش ينجم يحط اللوغو نتاعو وهوني لي زيكون هو باغ اكزومبل عليه يستحق برشا لي زيكون باش تحطهم في الريزو سوسيو نتاعو اتسيتيرا دونك جي تروفي باك كامله محلاها تحفنا على الاخر في سيت اسمه فلات ايكون هكا اليان محطوط اللوطه في وسط البيبليوتيك هذيا تنجموا تيليشارجوها بلاش دونك هذوما دي زيلستراسيون اللي نجم يستعملهم بعديك عليه في لي مينياتور في لي فوتو نتاعو اتسيتيرا دونك باش ينجم يعاونوا على الاخر باغ اكزومبل في المينياتور ينجم يحط هكا دي فورم كيما تشوف المينياتور لوطا وعملت له هنا تمبليت اللي هي في وسطها كيفاش الشين يوتيوب نتاعو كيفاش تكون دونك خدمت على الكوفرتور هكا كيما شفتوا كيفاش جيمي اون فالور لو لوغو افيك الاسم نتاعو كيما توا ديما عندنا مود دارك ومود لايت دوكو لازم ديما تخمموا في كل شيء وفي الاخر نحطوا تصويره مزيانه ا ميك اب في وسطو باغ اكزومبل هكا تليفونات وهو ستيل نتاعو اورديناتور اتسيتيرا يحب لابلوات الكل دونك فوالا حبيت نحكي معاكم على الليفريزون وقت اللي تبعثوا اللوغو للكليون كيما شفتوا هوني فما 4 دوسي اي 2 فيشي بي دي اف اول بي دي اف هو لا شارت غرافيك الدوسي الاول في وسط لي زيكون اللي باش ينجم يستعملهم بيان سور لازم تعطيو 3 اكستنسيون هنا نحطوا لي فيشي سورس نتاع ليلوستراسيون اللي وريتكم قبيليكا وهنا زادا فما الدوسي نتاع لا تيبو ما تنساوش سي تري امبورطون تحطوا الفامي كامله وبيان سور اللوغو تعطيو الفيشي سورس افيك دوطخ فورما وفي الاخر تاع بريزونطاسيون صغرونه على الاخر اذا ديما انا نزيدها هكا اللوغو ريزومي صغرون البريزونطاسيون هذيا باش تشوفوها في الباج دريبل نتاعي جو vous invite à me suivre
دونك هيك الاوبجيكتيف نتاعنا باش نخدموا على حاجه سامبل ايبوري اي افيكاس. لازمش يكون شارجي، لازم نفهموه ديريكت. لوحة سيلو احنا نورمالمون كملنا تخدم اللوجو تعطيه حب على الاخر، تخدم بروحك بديش هكا جوست عملت لوجو. طب باغ اكزومبل راح نشوفوا شنو تقول لوجو نايك ديريكتومون تخمم على السامبل نتاعها، بالرغم نقولها لي ما بدلوش اللوجو نتاعهم، قاعد يبدلوا فيه ويفينوا فيه اكثر، اما احنا مش قاعدين نشوفوا فيه. اما الديزاينر هما يخدموا على الديتاي، دونك الديتاي نتاع الديتاي ديما تركزوا في الديتاي تاع الديتاي. دونك فوالا الحلقه نتاعنا اليوم فات، وما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتعملوا لايك وتعملوا فازات هذوكم الكل، واحنا ديما هوني اغوال الاوبجيكتيف تاعنا باش نخدموا على الواقع. يلا بيزو بيزو بيكم على رواحكم.